نفسي اشوف الجيران بتساعد بعض زي زمان. نفسي اشوف الناس ما بتلميش حاجه في الارض. نفسي ما الاقيش الشباب واقف عند الاكشاك. نفسي فعلا اشوف العمل الجماعي في مصر. نفسي مصر بجد تخترع عربيه. نفسي فعلا ما اسمعش ولا سيما. نفسي الناس تحترم اشارات المرور. نفسي الناس لما تعمل حاجه تعملها بسكون. نفسي ما يكونش فيه زحمه في مصر خالص. نفسي اشوف مصر بتاخد كاس العالم. نفسي التعليم المجاني يبقى زي التعليم البريطاني. نفسي ما اشوفش عربيه ماشيه عكسي. نفسي ماما يبقى فيها حمضان مفتوح على طول. انا نفسي التغيير يكون في صالح الفقير. نفسي اشوف الناس هي اللي عايزه تغير من نفسها مش مستنيه حد يغيرها. نفسي اشوف الابداع اللي عند الناس حد يطلعه. نفسي اخش اقضي مصلحه من غير ما اطلع فلوس من جيبي. نفسي ما بقاش مضطر ان انا اخد شهاده من بره عشان يقولوا عليا تعبان. نفسي بجد الزمالك ياخد الدوري. عايز ابقى رئيس جمهوريه مصر. نفسي احنا اللي ندي معانا. نفسي ما اشوفش حد بيعاكس. نفسي الناس تعرف ازاي تتكلم مع بعض. نفسي الشيبس العالي يبقى بنص جنيه. نفسي اشوف كيان كتير بمصر. نفسي لو واحد دخل على مسؤول المكتب بيبص بواسطه يبص له ويقول له باستغراب يقول له انت مش مصري ولا ايه؟ وانا نفسي يحصل تغيير من الناحيه العلميه، من الناحيه العلميه وفي نفس الوقت نحافظ على الثقافه العربيه. انا نفسي الشباب الرجاله تبطل تلبس كده. نفسي اطلع على زي محمد ابو تريكه. نفسي ان رئيس الوزراء بتاع الوزارة يكون عنده 25 سنة. نفسي الحاجات اللي تبقى موجودة عندنا زي جنينة الحيوانات يهتم بيها شوية. نفسي الشوارع تبقى نظيفة. نفسي يبقى عندنا شركة أقوى من ديزني في مصر. نفسي المانجا تبقى رخيصة. حاجة إيجابية تبقى موجودة بقى رز وفراخ ولحمة كتير وكده. نفسي الشباب يبطلوا يلبسوا الأجانب. بجد نفسي مصر تستضيف الأولمبياد مثلا. نفسي ما يبقاش فيه وسط في أي حاجة بس أنا متفائل. أنا متفائل. أنا متفائل. أنا متفائل. أنا متفائل. وأنا متفائل.